وبعدين بقى في الشركه دي اللي الواحد مش عارف يقبض منها، شغال كده لله وللوطن. معاك حق والله يا محمود، الشركه دي انا زهقت منها ومن المدير بتاعها. ايه الهلس اللي بيحصل في الشركه هنا يا برشامل؟ احنا في شركه هنا ولا في مولد؟ يا فندم، دول الموظفين بيقولوا ان النهارده 20 في الشهر وعايزين يقبضوا. طب ما يقولوا حتى 30 في الشهر، ما يقولوا راس السنه. احنا من امتى اصلا بنقبض في المواعيد دي؟ اصلهم يا فندم فاكرين ان احنا في شركه محترمه وبتقبض في مواعيدها. محترمه يا راجل، ده انا اخر شهر دافع مرتبي كله في قسط الكرسي اللي انا قاعد عليه. يا باشا بالله عليك، احنا عايزين نقبض، احنا جعانين. وانا عايز ادفع مصاريف الكتب بتاعت العيال بتاعت المدرسه يا سياده المدير. جعانين؟ طب ما تاكلوا صبر، بيشبع وبيخلي الواحد ما يتكلمش. طب وامتى يا سياده المدير بتقبض امتى؟ انا بقبض، انا بيتقبض على روحي بقالي 3 سنين وساكت وما بتكلمش علشان ننهض الشركه، لان الشركه دي هي سبب في اكل عيشنا. وعايزكم تبقوا زي كده، قلبكم على الشغل وقلبكم على الشركه علشان الشركه بتاعتنا تكون احسن شركه. طب يا سياده المدير، احنا عايزين زياده. حضرتك كل شهر بتوعدنا انك هتزودنا، ولا بتزودنا ولا حاجه، ودي حاجه مزعلانا جدا ومزعله كل الموظفين. قلت لي الزياده. طيب على العموم الزياده انا اعتبر اعتمدتها. زياده في الشغل مش في الفلوس، اشتغل اكتر وبنفس المرتب. حسبي الله ونعم الوكيل. طب وبالنسبه لموضوع الترقيه يا مدير اللي انت موعدني بيه بقالك سنه؟ ايه سهل ربنا ان شاء الله. الو. الو، ايوه يا سهى. لا والله ما نسيت، لا هاجي ان شاء الله المصيف، بس يا ريت ما تبعتيش صور علشان مراتي بقت خبيره جنائيه ما شاء الله، بتشم الريحه على بعد. امرك يا فندم. مع السلامه. حسبي الله ونعم الوكيل. بقى حضرتك طالع مصيف ومش هين عليك تزودنا؟ وقال ايه؟ قال دافع ثمن الكرسي اللي وقعد عليه من جيبه، علينا احنا برضو الكلام ده؟ وبعدين بقى يا مدير، الناس اللي بره دول اقول لهم ايه على القبض؟ القبض خلاص بكره ان شاء الله، لو ربنا سهل والبنك فتح والسيستم اشتغل وانا صحيت بدري، يعني باذن الله كده بعد 2 سنين.